السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا بغينا نجبدو واحد الموضوع داز عند السي المهداوي، وهذا راه السي المهداوي استقبل واحد العضو من مجلس المدينة بالرباط اللي هو فاروق ديال اليسار. أنا بكل صراحة نتبع داك الولد هذاك، نتبعو مزيان في مجلس المدينة بالرباط. الله يعطينا واحد 10 ولا 15 واحد غاف باركة في المدينة. الله هذاك الولد وإنعام، ولكن مع الأسف كنا دعمناه في الانتخابات في الدائرة ديال المحيط. أنا دعمته والله إلا دعمته بالله، دعمته ودرت كاع فيديو للسكان ديال المحيط، ولكن مع الأسف الناس ما شاء الله. ولكن واحد الجانب راه كاين واحد الجانب اللي خصنا نناقشو هو ديال المقاطعة. وأنا نبهت وانا عندي شي نسابي تما، وعندنا شي عائلة ديالنا تما، كلهم اتصلت بهم، ولكن مع الاسف كاين شوية من الشعب، ولكن شوية من اليسار. بكل صراحة اليسار حدوديين، محدودين بزاف. وانا تنقولها دائما، تنقولها نجربوهم تاهم، هما اللي باقي ما دازوش الحكم، يتجربوا، تعطاهم واحد الفرصة، الله وعسى يخرج منهم شي خير. ما هو راه الناس فقدت الثقة بكل صراحة. ولكن تا الحزب ديالهم ولا الأحزاب اليسار راه دايرة واحد الخطأ. خطأ بالنسبة، غادي نهضر لك على رباط شالة، ونهضر لك على المحيط. دوك الناس ما تتشوفهمش بكل صراحة، وحتى إلا داروا شي حملة 6 الناس 5 الناس غاديين تيصحبوا. راه هاد الأحياء الشعبية راه ما شاء الله بها، راه هي في الحقيقة والله العظيم. السي فاروق انا نقول لك السي المهداوي، والله خسر ليت الكارطه تدمص، بارك علينا من هاد الترياب اللي كاين دابا. والله الا خص الكارطه نيت تدمص، ربما يجي شي جيل اخر، شي بنادم اخر اللي شوية يفهم. راه ما شاء الله بحال دابا بالنسبة للرباط شالة، الرباط شالة راها حي الرشاد وحي الفرح وحي ابي رقراق اللي هو المعاضيد ودوار الدوم ودوار الحاجة، حيت راه نعس واحد وفاق وبدل لهم السمية. المهم على اي هاد المنطقة هادي آلة انتخابية، وتنهضر معاك بالتجربة انا ماشي سميتو. راه ثلاث خطرات درت مدير الحملة في الانتخابات تما، راه آلة انتخابية أخي. شتي إلى رباط شلة إلا خدمتي غير في هاد ثلاثة المناطق اللي هو حي الفرح وحي أبي رقراق وحي الرشاد، إلا خدمتي غير هنا بارك عليك، بارك عليك اللي قال أخدوش، بارك عليا غير مول النعناع. المهم هاد الاحياء هادو والله الا نيت خصها تراجع، والله اقسم بالله العظيم بالله غيديروا الخير في الناس، في هادوك الناس نيت يفكروا لهم شي فكرة، وغادي تنقى شوية السياسة بكل صراحة. راه هادشي راه السي فاروق راه عندي تما معاك تما 3 المستشارين، بعد الله سبحانه وتعالى خلقهم وزرع فيهم الروح، انا زرعتهم في السياسة. راه بداو من 2009، راه ما وقفوش لدابا. باش نقول ثلاثة المستشار من 2009 لدابا. انا مولوع شوية بالسياسة اللي تيقولوا، وانا متبعك والله سيدي. لا ما كرهتكش. هاد المقاطعة هي درت في الدائرة ديالكم ديال المحيط، ودخلناك بالله واحد يجوز البرنامج 6%. اشنو المقاطعة؟ مقاطعه وعندهم فين تيفيزيو فواحد الكميشه طعموها مزيان صافي. راه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ما حسيتكم والله العظيم بالله الأستاذ فاروق، أقسم بالله إلا تمنيت إن شاء الله العمودية، وما حتى البرنامج ما عندنا ما نديرو بها، أقسم بالله. لأنه كاين هنا، كاين ناس تما، كاينين ناس تما اللي ما تيفرق ما بين المستشار وبرنامج. راه الا سولتيه على وزير الداخلية شكون هو يقول لك ما عرفتش. اقسم بالله العظيم الا وقع لي واحد المشكل هاد الايامات هادي، واحد من عائلتي، بحال الفرح جمعاوي، والهضره وتيتخاطفوا عليه الاحزاب. مشيت عنده حتى للدار، قلت له اجي اشرف عندك واحد الشعبية عندك، دير وكيل اللائحة وسير صاوب اللائحة ديالك. علاش نخدم مع شي واحد انا؟ اش بغا يدير لي انا؟ الحمد لله ما خصك حتى خير، الله يرحم المرحوم خلى لك الدويره، المرحوم ديال خوك خلى لك الكريمة، خلى مالك مهيب. ومشى خدم مع الاتحاد الاشتراكي مع ولد الشكر، وعاود لي شي اسرار راه لا حول ولا قوة الا بالله. قلت له تقولها لي بوجهك حمر هكا. بقينا تنهضروا انا وياه، قلت له شحال من حزب كاين دابا في الحكومة؟ قال لي 47 حزب. والو ضرك من البوطه شلل، ولا التقي داير الزنقة والله ما تيتحد. مع عائلتي بلا ما نقول لك شكون هو، نقول لكم شكون هو. اقسم بالله الا قلت 47. قلت له في الحكومة، قال لي 47 حزب. شحال؟ لا حول ولا، قلت لي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. راه بحال اللي ما غيخليوش البلاد تمشي. درنا حنا اخطاء، جنا ناس ماشي بالمستوى، ولكن انتقمنا. ما عمر الاتحاد الاشتراكي فرح مقعد في اليوسفيه التقدم، ما عمر عبد ربي. هزيتو مقعد، 3 المقاعد جبنا المقعد. الاتحاد الاشتراكي دات هذيك الماندا الثانية انتقام بكل صراحة، لأن ما بقاش كلمته، ما بقاش راجل. وتلاقينا انا وياه، قال لي شنو غتخلى عليا؟ قلت له تنتخلى عليك الله يا ودي، غير انما عاوني فيه السكر بكل صراحة. دقدقناه بدون اتفاقه، ما متفقنا وسكر ما مولاي به. هو عنده واحد الجمعية كانوا فيها اتحاديين وسميتو، قالوا لي واش غيخدم معاك فلان؟ قال لهم اه. قال لي ما يجيش عندنا الجمعية. قال لي شوف الجمعية خليها عليك خدم، لانه انا لا في المنضه الاولى ولا في الثانية. تنقول ليه كلي خذ لي مقر ديالي بوحدي وحاسبني، خلي الاتحاد الاشتراكي خدامين في المقر ديالهم وانا غنخدم بوحدي. وفعلا واحد الخطرة درنا المسيرة في الشارع، كلشي لابس الموف، وجا عندي هو وبوزوبع الله يرحمه والحبابي، جاو عندي في الشارع في المسيرة، وانا نقول للسي الحبابي هادو اتحاديين دابا، هادو ماشي اتحاديين. هاهم دزنا قدام المقر ديال دوار الدو، وخرجوا الاتحاديين وتيتصفقوا علينا. راه ما نقول لكم راه خطأ اللي كديروا نتوما اليسار، راه خطأ فادح. تتقاطعوا، ما تتهضروا مع حد، ما تتكلموا مع حد، تم الانتخابات تشدوا 4 الناس 5 الناس وتبقاو تدوروا فيهم الزناقي، راه غادي يعطفوا عليكم حقا ما عندهمش مساكن هادو نصوتوا عليهم. والله لا خديتوه، خديتو الصوت ديالهم. الفيروس مزرع، تتعرف القواعد باش يخدموا دابا في جميع المناطق. بالنسبة اللي عندنا في اليوسفيه، تما اليوسفيه فيروس بكل صراحة. نهار جا البحراوي العمدة السابق، نهار جا البحراوي جاب واحد الفيروس بقى مرة ما كانش قبل، تيجيب منسق تيعطيه 10 الزناقي، 10 الزناقي، 8 الزناقي، تيقول لي انت هو المنسق هنا، تيقول لي جيب لي اللائحة الناس اللي غيخدموا معاك، تيدير لي 120 130 واحد في النهار، وتتم غادي لوائح، غندير لائحة، ودابا تيجي عندك بنادم يقول لك اللائحة ديالي اللي خدامين معاه هي شريه الاصوات بالعرف من تحتها. الله يرحم المرحوم واخا باقي حي، على من تحتها، من تحتها شريه الاصوات بالفن. تيديروا 100 120 في 10 زناقي، 10 زناقي في المعاضيد ودوار الحاجة ودوار الدوم، 10 زناقي 100 120 130 في اللائحة كلها تتخلص في النهار. شري الأصوات، هادشي درناه بكل صراحة. تيجيو تا نهار الاقتراع، نهار الاقتراع يلا بدات اللائحة، لقاو ولاد فتوى تما في اليوسفية، لقاو ولاد فتوى، شدو مرا صاوبوا واحد اللائحة بجميع الشعارات هكا، شعارات ديال الأحزاب اللي مرشحة، وداروا عليها تحت منا، ودخلت للمخدع وهزات اللائحة اللي هي صحيحة، ودخلت وجبدات هذيك اللائحة وطواطا ودارتها سميت طواطا حتى في الصندوق، وخرجت اللائحة الأخرى. خرجوا تقريبا كل مدرسة ديال التصويت خرجت لائحة، بقات اللائحة تدور النهار كله، تعيطوا لمرا، تعيطوا لها مرا وتيقول لها جمعي واحد 60 مرة 70 مرة عندك تما، تيجمعوا 60 مرة 70 مرة في الدار، تيسدوا عليها، تتجلس هي بالباب، تعطيها اللائحة وديرها تحت منها، تمشي تصوت وتجيب معاها لائحة أخرى وتخلص، تبقى la journée كلها وحدين انت. لهذا انا تنقول اللهم احسن الكارطة ضد مصر، لانه الوجوه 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 دائما كمرة اللي تشوفها اليوم تشوفها غدا. وكون غادي يبقاو في صباغتهم ولا تتنفخ بحال bébé ها هكاك. نرجع لكم لهذاك ديال الاتحاد الاشتراكي، وفعلا نجحنا. انا نهار نعيط عليا جالس معاه في الفيلا عنده، قال لي بغيت نترشح للبرنامج، قلت له مرحبا، علاش ما ترشح؟ هو كان لاباس عليه وراجل ساكن في الفيلا تما في السويسي، وباها السيجار قداش فمو ديما. وينقذ مسكين الله يرحمه بوزوبع الوزير، هو يقول لي يا الشريف واش دخلناك والله غدي هذا اللي تما، اش غدير مع فلان اللي تما برلماني وعنده الشعبية وعنده. قلت لي الشريف، قال لي نعم. قلت لي حنا اللي درناه هذاك واحد 10 الناس ولا 15 واحد تقريبا، حنا اللي درناه برنامج صافي فعلا. وصاحبي وجيت لعندو وقلت لي راه فلان راه غيجي غيترشح، راه طلبني باش نخدم معاه. قال لي سير الله يسهل عليك، كنعطيك انا اللي غيعطيك هو، سير الله يسهل عليك. قلت له نهار الجمعة نهار الاقتراع الغدا هنا. قال لي الغدا هنا مرحبا بك، الدار دارك، حنا خوت. قال لي سير الله يسهل عليك، ضامن راسو. قلت له جي نقول لك نهار الجمعة جبدوا عليا خوتو السيوفه، هزيت التليفون عيطت عليه، قلت له اش هادشي راه ما درتش راسي في خوتك. قال لي لا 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 دخلتي معايا اللحم ما بين اللحم والعظم. قلت له صافي هادي هضرتك. وفعلا ودينا مقعد، كاين 3 المقاعد ودينا مقعد. المنضة الثانية مبقاش معايا في كلمته، مبقاش. تلاقيت معاه في باب البلدية، أهلا 50 مشتول، وقسمت لكم بالله وآية الرحمن إلا جلست أنا تنتغدى مع أنا وياه ومرتو قاورية فرنساوية، تنتغدى انا وياه ومرتو وولدو الطبيب، وهادي هو يقول لولدو الطبيب، قال لي شوف غنحيدك انت من حال المدينة وندير هذا هو ولدي على رقبتي. ما شفتوش 5 سنين، ولكن انا بكل صراحة انا والله ما عيط عليا بنادم ما مشيت عنده، ضايع دريويش ما عنديش، كن كرامتي فوق كلشي. تلاقيت معاه طنطا، قال لي نمشيو نتعشاو، مشينا فعلا، مشينا تعشينا في واحد ال restaurant في هرهورة، ضربنا كويسات. قال لي واش غتخلى عليا؟ قلت له لا ما نتخلاش عليك. وانا درنا الوسط انا وتيقرت زبرهم واحد، لانه هو اتحادي، ملي ما بغاوش يتزكيو مشاو تزكاو دريس الشكر، ومشى هو ال PSD وجاب التزكية من ال PSD. نفس المشكل وقع لينا عاوتاني مع ال PPS، التقدم الاشتراكية، ما عمرنا فرحوا بشي مقعد برلماني. وفي البلدية في المجلس البلدي تيديو 2 مقاعد، مقعد دائما من 83. PPS ما تدورش عندنا في الجامعة. السي نبيل عبد الله ترشح عندنا بشحال من خطره، والله ما دا مقعد، ما داش ديال البلدية، ما داش. هذه الحقيقة هي. تلاقى عطاو التزكية لواحد مول الشكاره، بداو تيخرجوا تا هما من المناضل تاخذ التزكية، بداو تيخرجوا، خرجوا جا عندهم واحد منفوخ تبارك الله، بينقا مزيان تاكا مزيان، قال لي خدا التزكية. عام وحنا خدامين قبل الانتخابات، عام وانا خدام معاه، دخلتو كاع للدواور هذاك العام، جنازه، نمشي نجهز الجنازة نقادها طن، يجي في العشية نديرو ليه فاتحة ديال الطلبة ونقول لي سلات. ايام البحراوي ما يسمر ايام يغوت. الحملة قبل الاوان، جمعنا المنتخب 86 كله، دراري مكناس والدراري كازا والدراري الرباط. عام وزرعت ليه سميتو في وسط الدواور، دوار الحاجة معاضيد ولا فلان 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 فلان. جات انتخابات دينا مقعد. لهذا اخي فاروق خرجوا من هذاك ال système ديالكم، ما خدامش. انا راه في الانتخابات ديال الدستور خرجت لقيت واحد الجامع قدام الجامع، لقيت واحد الحلقة كبيرة ولقيت فيها شي دراري ديال اليسار ديالكم تيطلبوا من الناس المقاطعة، وانا نطلب ليه الكلمة. قلت له واش ممكن نتكلم؟ قال لي تفضل مرحبا. قلت له الله يخليك دابا تتقول المقاطعة انتوما اليسار وتتقول المقاطعة، المقاطعة ماشي موقف. احنا بغينا نعرفوا هاد الناس ديال اللي تابعين اليسار شحال، بغينا نعرفوا l'effectif. هي المقاطعة، مقاطعه ماشي موقف. سمحني الله يخليك، خلينا نعرفوا شحال صوتوا على نعم ونعرفوا شحال صوتوا على لا. مقاطعه، المقاطعة شنو؟ علاه دابا امتناع في الموقف، امتناع موقف. اسمح لي معاك ضدك، هادي اللي تنعرف. كاين اصحاب اليمين واصحاب الشمال، ما كاينش اصحاب الوسط، ما كاينش. طبقوا العظيم، ما كاينش اليمين واليسار واصحاب اليمين واصحاب اليسار. تخربيق نبقاو نخربق. اذا شنو تنطلب منك السي فاروق بكل صراحة؟ التواصل مع الناس، وفتحوا المقرات ديالكم، وفتحوا مقر في اليوسفيه، فتحوا مقر في التقدم، فتحوا مقر في يعقوب منصور. خليو الناس، ربيو شباب. هادشي ما غديروا نتوما نفس اللي دايرين هاد خياتنا الاخرين، يفتحوا المقرات، تيكريو المقرات في الانتخابات. وما غنقولكش اش يوقع في هذوك المقرات في وقت الانتخابات، حنا صايمين ما قدناش. ولكن هاد العزلة اللي معزولين راه ما خدامه لكمش. دخلوا مع الناس، دخلوا للاحياء، عرفوا ريوسكم بريوسكم مع الناس. انا مشيت لعند الناس على ودك، اقسم بالله ومريض، ودرت فيديو، ولكن مع الاسف ودرت فيديو تناشد فيه سكان المحيط. والدليل على هذا هو شكون اللي بقى معاهم دابا السكان؟ انت بقيتي اللهم بعدا راك تتهضر تتبلغ. وفينا هو هذاك اللي نجح؟ انا اعرفه حق المعرفة. فينا هو؟ بان ليهم صافي قضى الغرض ديالو ومشى بحالو، وخلى هذيك خيتي تا هي في ملف راه في المحكمة. شنو؟ مهزله. لهذا تواصلوا مع الناس، خدموا. ها عام عندكم راه تخدموا، يكذب عليك كذاب. وانا اقسم بالله العظيم وآية الرحمن الا تنجلس دابا تنقول لهم جربوا اليسار، جربوا الحزب الوحيد غا انما اليسار بلا اتحاد اشتراكي بلا PPS. كل صراحة سمعتوا خيرات اش قال هاد الايامات تا هو مسكين قبل رمضان. ما بقى اتحاد الشباب، مشى ولا اتحاد، اش من اتحاد دستوري ولا قل من اتحاد دستوري، شي حاجه اخرى. لا، ما بقات معنا. كنت تاخذ تزكيه من الاتحاد الاشتراكي، والله لا خديتيها بالله وما كنتي اتحادي. ها ولد امين عام ديال الاتحاد الاشتراكي ها هو ترشح عندنا في، فين هو؟ ها ولد المحراوي فين هو؟ ساكته والمسكوته. ها حنا زدناهم واحد اخر سكت منهم كاع. يلا شنو نتحداهم. واحد الخطرة اللي تلاقيت مع جلسة في البرنامج، سؤال نطيحو ولد البحراوي. علاش؟ على الشركة ديال الحي الصناعي، حيت عنده شركة هو تما. شي هضره ديال قلت مرة واحدة هذاك الوليد ولد كندا، ولد دانون، ما شاء الله، هضرتي معاه وضحكتي الخدود ديالو تيولو حمر. ولد حدودي، وحنا ما باغينش هذاك النوع ديال السي حسن الصقر. فينا قال لي فينا هو، قال لي فينا هو، قال لي ولدي تبارك الله فينا هو، قال لي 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 شكون اللي شافو؟ ثلاثة مقاعد عندنا في الدائرة ديالنا، أنا اللهم زادهم واحد دابا كملت، الله يرحمنا من عنده. تواصل. وغادي نختم هذا الفيديو مع الأخ حميد المهداوي، الله يغلبك عليهم اخويا، بينتيهم كلهم، بينتيهم كلهم. عرفتي تبارك الله عليك وصافي. الله ينصرك، لا يعطيك ما يضرك في هاد العواشر، لا يعطيك ما يضرك. اسيدي بغاو هذيك 150 مليون اعطيها ليه، والله تنجمعوها بالله، ما عنديش واقسم لك بالله تنديرو صينية، والمغاربة والله ما يتخلاو عليك. وبحال هذاك ال phénomène اللي خرج تيهضر قدام المحكمة شنو، ولكن جبدتيه يا اخي، تبارك الله عليك، تبارك الله عليك. وماشي جبدتي غا هو جبدتيهم. ما عرفتي اخو كي تدير تجبد هذاك الشيء، تبارك الله عليك وصلاع البي عليك والله يحفظك. اسيدي الا بغاو لك 150 مليون، الشيء الا خرج، الا تحفظ ديك الملف او الا خرجتي ببراءه ان شاء الله الرحمن الرحيم، الله يحفظك لوليداتك، والله ما بغينا عليك بالله. الا خرجتي ببراءه ان شاء الله الرحمن الرحيم، جمع لك 150 مليون، قول لي هاك 150 مليون اللي بغيتيها هاك. يا قال لك غا بغا يعطيها شي ستيديو ولا شي قناة ولا شي حاجة. وعندي واحد الفيديو ان شاء الله الرحمن الرحيم على خليل المؤشر، عندي معاه يعني ان شاء الله الرحمن الرحيم واحد الاسبوع، ماشي اسبوع قل، ان شاء الله الرحمن الرحيم غندير واحد الفيديو ديال خليل المؤشر. خليل المؤشر مشيت تنقلب على خليل المؤشر شكون اللي كيحكم فيه، قالوا لي راه الوالد البنك المغرب، لا وزير الداخلية، لا خنوش شوية، قالوا لي لا عرفتي شكون هو؟ عمي القجع. عمي القجع هو اللي تيحكم خلي مؤشر. وانا عندي واحد الفيديو ان شاء الله غادي نبسطو شوية ونضحكو شوية في هذا الرمضان. والسلام عليكم ورحمة الله، ونتمنى لك السي فاروق، نتمنى لك التوفيق ان شاء الله الرحمن الرحيم المسيرة ديالك السياسية، ونطلبوا الله غتبقاو في وجهكم، بقى في وجهك. راه انا بعدا انا اللي شي حاجة اللي تنعرف، كنفتح الله والعلو. في يامات المعارضين ديالو المغرب كله تيتسنى وقتاش غيشد الكلمة. اقسم بالله كان ضد الاجور العليا، شد وزير المالية ولا يقول لهم خصنا نحميوهم. لا، خصنا نحميوهم، خصنا نتهلاو فيهم، خصنا نحميوهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.